انت ما عملتش كرنبايه؟ يلا اتفضل كرنب صغنونو، اتفضل الرز، يلا يلا يا شروق انا جعان. جعان هتاكل دي؟ لا مش واحده بس، انا هاكل مليون من دي بس مش مهم. يلا واحده بواحده. اسرع يا بنت اسرع، ده مش سيجاره، ده كرنبايه صغنونه. يلا مش سيجاره؟ مش سيجاره، ده كرنبايه. والله ولا تيجي حتى البوس. هاد كده بنونه اعمل في صغنونه. يلا تاني واحده، واحده تاني يا شروق، يلا خلاص. حلو حلو فشخ. انت عملت كام رز؟ 5 6؟ 4. يلا يلا اعمل بالستة لو سمحت، عشان انا بحب رز برضو. يا لهوي، انت واحدة مصرية مش مصرية، اعمل كومباية خالص. اتفضل يا فيليب، كل كده قول لي رايك ايه؟ كده؟ اه بس ده كومباية ساعة. هنسخنها. هي. على بق واحد طبعا. دي البانه صح؟ تسلم ايدك يا مراتي، اوف يا موزة. يلا اعمل تاني اعمل تاني اعمل تاني، اسرع اسرع اسرع.